السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نتكلم لكم على واحد المنتوج الطبيعي اللي هو كريم ضد التجاعيد نوغيد. هذا الكريم المعجزة، هذا الكريم الهائل الرائع صراحة. بتجربتي الخاصة، رغم أنني بزاف سمعت عليه بزاف الشواهد، ولكن قلت لما لا ما نجربوش في راسي. كما كنقولوا دائما المنتوجات الطبيعية المعالجة ديال شركة انابيلا راه كنقتنيوها حتى حنا لنفوسنا وكنستافدوا منها. فكانت تجربتي عاوتاني لهذا المنتوج هذا ديال نوغيد ضد التجاعيد. اش غنقول لكم البنات، هذا الكريم هذا المعجزة. علاش قلت لكم المعجزة؟ لانه كيساعد بشكل كبير على القضاء على دوك التجاعيد ولا الخطوط الرفيعة الرقيقة اللي كتكون على مستوى الجبهة وكذلك على مستوى حول العينين. كما كنعرفوا راه ماشي بالضرورة يكون انسان متقدم في السن، ولكن كاينين الناس اللي كتكون عندهم هذه المشكلة بسبب جفاف البشرة وبسبب انهم ما كيعتنوش بالبشره ديالهم، يعني ما كيستعملوش مرطبات او لا l'écran كما كنعرفوا الكريم ضد الشمس. فهاد الشيء كيشكل لهم انهم كتصبح عندهم الجلدة دغيا، كما كنقولوا دغيا سريعة التدهور، سريعة انها كتصاب بالمشاكل عده. فنوغيد كيعالج بزاف المشاكل حتى انه يبيض البشرة. الا قلت لكم تيبيض راه تيبيض، راه فعلا بتجربتي قلت لكم لهاد المنتوج هذا. فكنصح الاخوات بانهم يجربوه، ما يبخلوش على ريوسهم وغادي يشوفوا النتيجة. ما غاديش نقول لكم في ظرف وجيز، ولكن ربما غادي تحصلي عليها بعد 15 يوم ولا 20 يوم غادي تشوفي الفرق. ولكن باستعمالك اليومي لهذا المنتوج غادي يبدا يبان لك الفرق شيئا فشيئا. فاختاريت هذا نوغيد حطيته وسط الورود لان صراحة كيخليك ورده جميلة وكلك كما كنقولوا طلالة واشراقه جميلة ان شاء الله باذن الله. كنتمنى لكم التوفيق للجميع ان شاء الله باذن الله.